الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين. أيها السادة المشاهدون والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا سعادة المخرج سكر الميكروفون لأن صوت الاستديو مزعجني. تقريبا في عام 1997 كنت ذاهب لزيارة الدكتور عبد الله الشيخ في كلية التربية، فوجدت مكتبه مقفلا، وأنا راجع شافني دكتور لأول مرة ألتقي به وأسمع صوته، فقال لي: يا ابني يا محمد تعال، أنا عايزك من زمان، تعال. فذهبت إليه في المكتب وتعرفت عليه، وإذا به الأستاذ الدكتور صبري الدمرداش. من هو الدكتور صبري الدمرداش؟ وماذا فعل في كياني أنا شخصيا عندما التقيت به وكنت أبحث عن قضايا كونية فلكية وقضايا فيزيائية مرتبطة بالعقائد والغيبيات والماورائيات والميتافيزيكا؟ كان حوارا طويلا. منذ ذلك تلك اللحظة صارت العلاقة، وبعد ذلك عرفنا الدكتور الأستاذ صبري الدمرداش عالما، وعرفناه داعية، وعرفناه متخصصا في أمور عديدة، إلى أن برز برنامجه المعروف في برنامج إذاعة القرآن الكريم الصباحي كل أربعاء، مع انتشار الناس في أرزاقهم وأعمالهم يسمعون برنامج تباشير الصباح صبري الدمرداش على الهواء مباشرة، وهو يتجلى في كشف المعاني الغامضة والغائبة والمعجزة في كتاب الله رب العالمين. مرحبا بك أستاذ الدكتور صبري الدمرداش. أهلا وسهلا. اسمح لي أن أعرف فيك بعض الشيء من أجل المعرفة والمحبة. الدكتور الأستاذ صبري الدمرداش أستاذ العلوم الطبيعية بجامعة الكويت، متخصص في الإعجاز العلمي في القرآن الكريم. له هذا أحد كتبه 35 مؤلف، من كتبه الأخيرة المشهورة للكون إله، قراءة في كتاب الله المنظور والمسطور، وله أيضا من كتبه المشهورة الطرائف العلمية، وقطوف من سير العلماء 1600 صفحة يا دكتور، صح ولا لا؟ 1600 صفحة. نعم. وموسوعة تبسيط العلوم الناشئة 10 مجلدات. حاصل على الجوائز التالية: جائزة الدولة التشجيعية في البيئة من مصر عام 1986، وجائزة أحسن باحث على مستوى جامعة عين شمس 1986، جائزة مؤسسة الكويت للتقدم العلمي عام 1998، جائزة الصندوق الوقفي للبيئة بدولة الكويت أيضا عام 1998، جائزة سوزان مبارك لأدب الطفل للمحترفين عام 2002، جائزة مؤسسة الكويت للتقدم العلمي عام 2005. مرحبا بك يا أهلا أخي كريم، يا مرحبا صبري الدمرداش. أهلا بكم، يا مرحبا. احنا يا دكتور لما درسنا المنطق العقلي في الجامعات علمونا في باب مراتب الحجج بأن الحجج تنقسم إلى 5 مراتب، وتسلسلا من أقوى إلى أضعف: الحجة البرهانية ويسمونها يقينية ملزمة للعقل، ثم الحجة الجدلية وهي تحمل على غلبة الظن والذي لا ينتبه إلى تفاصيلها يعتبرها يقينية، ثم الحجة الخطابية لغة الصحافة المعروفة هذه اليوم، ثم الحجة الشعرية، ثم الحجة بين قوسين المغالطية اللي يسمونها السفسطة. اليوم أنت تقول بالنسبة لنا كأمة مؤمنة أقوى الحجج هي الحجج العلمية، وقلت بأن ورأيك ينطبق مع رأي الدكتور عبد الله المصلح اللي هو رئيس الإعجاز العلمي في القرآن الكريم في رابطة العالم الإسلامي، أنه جرب الدعوة خطابة وتدريسا وتأليفا وكتابة، فلم يجد الدعوة الملزمة للعقل المبهرة للفؤاد التي تجعل الذهن يستسلم كالإعجاز العلمي في القرآن الكريم. فماذا يقول الدكتور صبري الدمرداش؟ أقول أضم صوتي لصوت الأستاذ الكريم الدكتور عبد الله المصلح، ففعلا الإعجاز العلمي للقرآن الكريم من أقوى سبل الدعوة خصوصا في عصرنا الحاضر. وسوف نقدم للسادة المشاهدين مثل عالم كبير، هو الأستاذ الدكتور كيث مور. كندي،
قابله الشيخ عبد المجيد الزنداني في إحدى مؤتمرات الإعجاز العلمي القرآن الكريم. ماذا قال رجل؟ قال: أشهد أن القرآن الكريم هو كتاب الله وأن محمد رسول الله. فالشيخ عبد المجيد ذهل، قال له: أنت مسلم يا دكتور مور؟ قال: لا. قال: كيف تقول هذا وأنت غير مسلم؟ قال: أؤمن بقلبي ولكن علي ضغوط اجتماعية. لن تعجبوا في يوم من الأيام إذا علمتم أن كيث مور صار مسلما، وقد صار فيما بعد. المهم، ماذا الذي حدث لكيث مور؟ عشان نبين عظمة تخصص كيث مور إيش دكتور؟ هو أستاذ علم التشريح والأجنة في كلية الطب جامعة تورنتو في كندا. نعم. ومن أساطين علماء التشريح والأجنة على مستوى العالم كله. الشيخ عبد المجيد جزاه الله خير ترجم له حديث وثلاث آيات. حديث وثلاث آيات، وكانت كافية. الحديث يا دكتور، الحديث هو الحديث اللي رواه الإمام مسلم وروته يعني أخرجه الإمام مسلم وروته السيدة عائشة رضي الله عنها عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه خلق كل إنسان من بني آدم من 60 و300 مفصل. خلي بالك من الرقم هنا، الإعجاز من 60 و300 مفصل. 360 هي دي محك الإيمان، الرقم، يعني الإعجاز في الرقم. أيوة. فمن حمد الله وكبر الله وسبح الله وشكر الله وأزال من طريق الناس حجرا أو شوكا أو عظما وأمر بمعروف أو نهى عن منكر عدد 60 و300 سلامة، فإنه يكون قد زحزح نفسه عن النار. يا سلام. دكتور كيث مور أسقط في يده، وهذا الحديث موجود في رياض الصالحين باب كثرة طرق الخير. الله يفتح عليك. نعم. موجود فعلا في رياض الصالحين. أسقط في يد الدكتور كيث مور، هو هذا الأستاذ الكبير في التشريح والإمبريولوجي وعلم الأجنة. قال له رسولكم بيقول إن عدد، لاحظ حاجة، خلق الإنسان يعني بداية الخلق هو جنين، والأستاذ ده أستاذ علم الأجنة، فبيقول له رسولكم بيقول إن عدد العظام في جنين الإنسان 360. قال له قال له لا، ده المسألة بقى عاوزة بحث وعاوزة وقفة. صحيح. هذا ما لا يقول بشر. قال له ليه يا دكتور مور؟ قال له لأن هذا الرقم لم يعرف إلا في النصف الثاني من القرن العشرين.